السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملوا السلسله نتاع الفيديوهات اللي بديناها واللي بدينا فيها في لي 4 شابيتر. الاولى بدينا لي كور، وصلنا لا 5 فيديو، وهذا لا 6 فيديو غادي يكونوا سو فورم دو كيو سي ام. بدينا لا بارتي الاولى من كيو سي ام ديالنا، دابا غادي نكملوا لا دوزيام بارتي باش ابخي نمشيو نكملوا لي كور ديالنا. دونك نبداو لي كيو سي ام ديال هاد لا فيديو هذا. الوغ لي بروتيين ممبرانير هادي يعني غادي نعطيكم واحد النصيحه ملي تكونوا توجدوا لي زيكزامان ديالكم، سيرتو لي زيكزامان سو فورم دو كي سي ام. حاول تشد لي كي سي ام القدام ولا لي كي سي ام ديال لي زيكزامان اللي دازو تحطهم حداك. منين غادي تقرا لا كيستيون باغ اكزومبل هاد لا كيستيون تاع لي بروتيين ممبرانير، حاول انت في الكود ديالك تدبر على واحد الشيما ولا على واحد الباراغراف يكونوا فيها 3 تاع لينين، 4 تاع لينين، 4 تاع 3، 4 تاع 5 تاع لينين، اللي يجاوب لك على هاد البارتي تاع لي بروتين ممبرانير. علاش؟ باش انت اون فوا يجيك سؤال تاع لي بروتين ممبرانير ديريكتومون غادي تفكر هذيك الشيما غادي تحطها حداك، حيت كاع لي كيسيون غادي تحطوا على ديك الشيما اللي انت حاطها في الدماغ ديالك. باغ اكزومبل انا غادي نجي ونحط هاد الشيما اون فوا سمعت لي بروتين ممبرانير، غادي نجي نحط هاد الشيما هادو، انا غادي نعقل على هاد الشيمات هادو وغادي نمشي لي كيستيون سون بارفوا ترانسمومبرانير. قال لك بلي هاد لي بروتيين يقدروا يكونوا دي فوا سو فورم ترانسمومبرانير. سون بارفوا يعني في بعض الحالات كيكونوا ترانسمومبرانير. احنا هنايا هذا راه ترانسمومبرانير، هذا ترانسمومبرانير، يعني لا ريبونس صحيحه. sont parfois liés à la membrane de côté cytoplasme sont parfois liés à la membrane côté cytoplasme par liaison covalente à un acide gras ou isoprenoïde. مثلا تلاقى من هاد الشيما هادي غادي نلقاو هاد البروتين اللي كيتسمى بروتين اكسترانسيك، وهاد البروتين اللي كيتسمى بروتين انترانسيك، هذا هو اللي كيكون في الكوتي نتاع السيتوبلازم، وهذا الكوتي اكسترا سيلولير، هذا انترا سيلولير كيتسمى بالسيتوبلازم. ها هو هنايا راه لي مع هاد لاسيد كرا، ها هو لي هنا مع لاسيد كرا، وهنا راه لي مع هاد لاسيد كرا. دونك هادشي اللي كنقصدو به سون بارفوا لي على ممبران، سوا هذا اللي كيكون في الكوتي سيتوبلازم وهذا اللي كيكون اكسترانسيك، دي فوا كيكونوا لي بهاد لا فاصون مع داك لاسيد كرا باغ واحد ليزو كتسمى بليزو كوفالونت، هذا كيتسمى اسيد كرا، يعني راه لي مع هذاك لاسيد كرا. دونك بيتا هي صحيحه. سون تو غليكوليزي، هذه معلومه اللي خصكم تعقلوا عليها ابارتير من لي شيما اللي راحنا حاطينهم غادي نجاوبوا عليها. مثلا ديما لي غليكوز كيكونوا غير في الكوتي اكسترا سيلولير، في الكوتي خارج على الخليه، اللي لاصق على السطح نتاع الخليه وما لاصقش على الداخل. مثلا هنايا اللي هو الانتيريور، هنايا هذا الانتيريور هذا ما فيش دي سكر كاع، هنا ما كاينش دي سكر كاع، ولكن هنا في الاكستيريور كاين دي سكر، ها هو غليسيد، غليكوبروتين يعني الغليسيد لاصق مع البروتين، غليكوليبيد غليسيد لاصق مع لي ليبيد. دونك سون تو غليكوليزي لا، يعني غير لي بروتين اكسترانسيك هما اللي يقدروا يكونوا غليكوليزي. سون نيسيسيرمون تري هيدروفوب لا، على حساب لي زاسيد اميني اللي عندنا في هاد لي بروتين يقدروا يكونوا هيدروفوب. سون لوكاليزي اونيكمون او نيفو دو لا ممبران بلازميك لا، حيت حنا عندنا حنا خدينا كمثال لا سيلول فيها واحد لا ممبران بلازميك، هاد لا ممبران بلازميك هو اللي كيدير لنا لا بروتيكسيون تاع هاد لا سيلول. ولكن الا دخلنا باغ اكزومبل دخلنا لداخل مثلا هادوك لي زورغانيز حتى هما كيكونوا عندهم بحال مثلا لاباري دغولجي ولا شي حاجه تقدر تلقى فيها لا ممبران بلازميك. دونك كاينين بعض لي زورغانيز اللي لداخل، ها هو هنايا قالك با او نيفو، ولكن نورمالمون هاد با لا او نيفو دي زورغانيز كاين لا ممبران بلازميك. الوغ هذا غلط. دونك لي ريبونس غادي تكون A et B. ندوزو لا دوزيام كيستيون. سي لي زوكاريوت. الوغ اون فوا تسمع لي زوكاريوت طيح لك في بالك شنو هي اوكاريوت. تخيل هذيك لا سيلول اللي فيها لي كومبوزون ولا كاملين لي زورغانيز. لا ممبران بلازميك كومبورت، قالك لا ممبران بلازميك اسمو فيه، قالك هذاك لا ممبران بلازميك هو هاد لا فوتو غادي تقدر تجاوبنا حتى على هاد لا كيستيون. هاهي هاد لا فوتو قالك بلي هذا لا ممبران بلازميك نتاع هاد لي سيلول اوكاريوت عندهم جوج ديال لي فوي ليبيديك دو كومبوزيسيون موليكولير سيميتريك. اش كتعني سيميتريك؟ مثلا الا جينا وقسمنا هاد لا ممبران في الوسط،
يعني هذا الشيء اللي كاين هنا هو هذا الشيء اللي كاين هنا، وهذا الشيء راه ما كنشوفوهش هنايا، حيت هنا كاين لي غليسيد هنايا ما كاينش لي غليسيد. يعني راه ماشي سيميتريك ولكن اسيميتريك، يعني غير متماثله. يعني هذا هو الخطا. كاين دي ترونسبورتور دي كانون ايونيك، هذه راه صحيحه. كاين هاد لي ترونسبور ممبرانير ولا هاد لي بروتين ممبرانير كيلعبوا لنا واحد الغول نتاع دي ترونسبورتور ولا دي كانون، واحد القنوات اللي كيفوتوا منها يعني لي موليكول ولا لي سوليتي ولا الايونات، يعني كيلعبوا لنا الغول نتاع لي ترونسبورتور ولي كانون ايونيك. عندنا دي بروتيين كي سون اونيكمون ترونسممبرانير، لا يقدروا يكونوا ترونسممبرانير بحال هاد لوكا هنا اكسترانسيك وهنا انترانسيك، يعني ماشي اونيكمون، هادي ما خصهاش تكون اونيكمون. un ensemble d'oligosaccharides du côté cytoplasmique. هاد الكيستيون كيتحط بزاف، قال لك زعما لي سكر اللي هما لي زوليغوساكاريد كيكونوا في الكوتي انتيريور، يعني في الكوتي ديال السيتوبلازم، لا كيكونوا في الكوتي اكستيريور. دي موليكول دو كوليسترول انفلونس لا فلويديتي ممبرانير، هذه شرحتها في البارتي نتاع لا ممبران بلازميك في شابيتر 4، باللي هاد الكوليسترول كيلعب لنا الدور نتاع المطاط، يعني كيخلي هاد لا ممبران بلازميك كيتحرك، يعني سو فورم بحال مطاط، يعني بحال البلاستيك كيتحرك. هاد الغول انه يكون مطاط راه كيلعبوا لنا الكوليسترول، يعني التواجد نتاع الكوليسترول كيخلي بلي هاد لا ممبران بلازميك يكون مطاط. الوغ لا ريبونس غادي تكون بي اي او. On passe. Donc, plutôt la question 3, les transports membranaires. ديما غادي نحطو لي شيما حدانا. Les transports membranaires. قال لك seules les molécules lipophiles peuvent traverser la membrane plasmique sans intervention des protéines. Alors, قلنا في الكور باللي لي موليكول اللي يقدروا يفوتوا هاهم عندك، هذا هو لا ممبران، هادو هما لي بروتيين ولي كانو، هذا كانو هذا بروتيين، هادو سون دي ترونسبورتور وهذا كانو، وهذا لا ممبران ما فيه والو. دونك هنايا كاين غير موليكول وحده اللي تقدر تفوت على لا ممبران ديريكت، يعني بلا ما تستعمل هذا ولا هذا ولا هذا. كاين موليكول وحده ولكن خصها بعض الشروط اللي هما ثلاثه. اول حاجه خصها تكون نوتر، سموها كتعني نوتر ان ما تكونش فيها واحد لا شارج. علاش؟ حيت هاد لا ممبران تقدر تكون فيه واحد لا شارج بليس وهاد الموليكول تكون شارجي موان، اون فوا تجي تدخل غادي تلاقى مع هذا البليس مع الموان كيشدها، والعكس الا كان هذا موان هادي بليس غادي تشدها. يعني الاول خصها تكون نوتر، يعني ما يكون عندها حتى شارج. ثاني حاجه ان هاد لا موليكول اللي بغات دوز خصها تكون نفس لا ناتور، يعني نفس الى هاد لا ممبران راه ليبيديك، يعني راه دهني، يعني خص هذه اللي دوز خصها تكون ليبيديك، خصها تكون دهنيه. هذا الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه ما خصهاش تكون كبيره بزاف حيت ما تقدر تفوت، يعني غير لي موليكول اللي صغار اللي كيفوتوا. ثلاثه نتاع لي كاركتير، قال لك سول لي موليكول لي بوفيل، ها هي هذا راه كاركتير كاين، ها هو بما انها لي بوفيل غادي دوز بو ترافارسي. يعني قال لك بلي غير لي موليكول لي بوفيل هما اللي يقدروا يفوتوا لنا لا ممبران بلازميك بلا ما يستعملوا هادو، يعني صحيحه. La liaison préalable à un récepteur membranaire est indispensable à l'entrée d'une molécule dans une cellule. غير هذا نقدر نجاوب عليه على هذا. قال لك هنا في في البروبوزيسيون الجوجه ان باش تفوت لنا واحد الموليكول من هنا لهنا مثلا خصها ضروري دير واحد الليزون مع واحد البروتين ولا واحد الكانو باش تفوت. لا، ها هي مثلا الا كانوا فيها دوك ثلاثه نتاع لي كونديسيون ولا دوك ثلاثه نتاع الشروط اللي هضرت عليهم تقدر تفوت بلا ما تستعمل هاد لي بروتين. Les mécanismes de transport membranaire nécessitent toujours de l'ATP. لا، علاش؟ كيكون عندنا حنا سوا ديفيزيون باسيف سوا ديفيزيون اكتيف. ديفيزيون باسيف ما كيستعملش الانرجي ولا ديفيزيون اكتيف كيستعمل الانرجي، يعني نقدروا يعني كاين واحد الميكانيزم ديال لي ترونسبور اللي ما كتستعملش فيهم الانرجي، يعني ماشي توجور. Des protéines membranaires à activité atéphasique peuvent être impliquées dans le transport membranaire. قال لك يعني كاين واحد لي بروتين ممبرانير اللي يقدروا يفوتوا لنا واحد لي موليكول ولا كيكونوا يعني كتكون لاكتيفيتي ديالهم ديبون لا تي بي، يعني الطاقه ا تي بي هي ادينوزين تريفوسفات، هي الطاقه الا تي بي. قال لك تقدر تكون في لي ترونسبور ممبرانير، وها هي. دونك عندنا لا ديفيزيون باسيف ولا ديفيزيون اكتيف. لا ديفيزيون اكتيف كيستعمل هاد لي بروتين
اللي هما دي ترونسبورتور اللي خصهم لينيرجي، هي لينيرجي باش يدوز. دونك بوف هنا راه بوف اتر، ولكن الا قالك توجور لا، خصك ركز على دوك لي مول اللي كيعطيك. Le passage des ions par les canaux ioniques est un exemple typique du transport actif. لا لي كانو راه ما كيستعملوش لينيرجي، لي كانو ما كيستعملوش. ها هو هذا كانو هي واحد القناه ديما مفتوحه، غادي يجي هذا ويفوت لي كانو. دونك هذا لو ترونسبور اكتيف كيكونوا دي بومب، هو هذا البومب اللي كتجي لينيرجي، ولكن الكانو ما كيستعملش لينيرجي. دونك لا ريبونس غادي تكون ا وغادي تكون دي. ندوزو الكيستيون 13. Les transporteurs membranaires. La distribution des défers ions de part et d'autre de la membrane plasmique est un processus spontané. قالك زعما هاد لي زيسونج نتاع لي موليكول كيكون يعني بواحد لا فاصون عشوائيه. لا الا كانت بواحد لا فاصون عشوائيه راه كاع لي موليكول يقدروا يفوتوا لنا من هذا. يعني ما غاديش يكونوا هذوك لي كريتير نتاع انها خصها تكون ليبوسوليبل وتكون صغيره وما يكونوش عندها لي شارج. باغ اكزومبل ما يعني لو كانت سبونطاني ما غاديش يكونوا عندنا هاد لي ترونسبورتور ولا هاد لي كانوا اللي هما الدور ديالهم انهم كيريغليو انه شكون يفوت وشكون اللي ما يفوتش. دونك هذا خطا. لو ترونسبور باسيف نيسيسيت ليدروليز د'a تي بي. ديجا راه كنقولوا باسيف، ها هو باسيف ما عندوش لينيرجي، غير الاكتيف اللي كيستعمل لينيرجي. باسيف يعني ما كيستعملش لينيرجي. ليكيليبر هيدريك يفاسيليتي باغ لي زاكوابورين. هذه واحد المعلومه خصك تكون عارفينها. هاد هنايا او نيفو ديال لا سيلول مثلا عندنا واحد لا سيلول اللي فيها لو بزاف، خصها تخرج هذاك لو. وكاين بعض لي سيلول اللي كيخصها لو، خصها تدخل لو. دونك كاينين واحد لي كانوا سبيسيفيك غير لو يعني كيدوزو لنا غير لو. مثلا هو هذا كيدوز غير لو. الا كان كيدوز غير لو كيتسموا دوك هاد الكانو كيتسمى بلي زاكوابورين. دونك ليكيليبر هيدريك يعني هذاك التوازن المائي نتاع ديك الخليه ولا هذيك ديال لا سيلول يعني مسهل باغ لي زاكوابورين، فاسيليتي باغ لي زاكوابورين. صحيحه. لونطري دو غليكوز دي او ترونسبورتور Na plus glycose peut se faire contre le gradient de concentration de glycose. فوالا هنا نمشيو نشوفوا هاد الكيستيون. هذا عندنا هنايا الجليكوز الا بغى يدخل كاين واحد لي ترونسبورتور. هاد لي ترونسبورتور ما كيدوز غير الجليكوز بوحدو، يعني كيدوز Na+ والجليكوز. دونك غي يعني علاش هو يعني ديما خصو يدي مع هاد Na+، يعني خص تكون Na+ باش يفوت الجليكوز. علاش؟ مثلا عندنا هنا واحد لا كونسونطراسيون نتاع Na+ كبيره بزاف، ها هي Na+ كبيره بزاف، وهنا واحد لا كونسونطراسيون ديال Na+ صغيره بزاف. دونك هنا Na+ غادي تدخل، ها هي Na+ اللي راه هنا بزاف غادي تدخل بهاد الكو ترونسبورتور ولا ترونسبورتور. اون فوا هاد Na+ غادي تدخل كتعطي واحد لينيرجي لهاد لو ترونسبورتور ولا لهاد الكو ترونسبورتور، كتعطيه واحد لينيرجي. هاد لينيرجي كيستعملها الجليكوز باش يدخل. داكشي علاش الجليكوز الجليكوز كيستغلو باش يدخل، كيستغل Na+، حيت Na+ كتكون بزاف على برا، وباش كتدخل كتعطي واحد لينيرجي. ديك لينيرجي كيستعملها الجليكوز باش يدخل، يعني كيستغلها باش كيدخل معاها. دونك غير هنايا Na+ راه كتفوت من واحد البلاصه اللي كيكون فيها بزاف الكونسونطراسيون نتاع Na+، وكتمشي لواحد البلاصه فين الكونسونطراسيون نتاع Na+ صغيره. بالنسبه للجليكوز العكس، راه هنا واحد الكونسونطراسيون صغيره نتاع الجليكوز وغادي تفوت لواحد البلاصه اللي فيها الكونسونطراسيون نتاع الجليكوز كبيره بزاف. مفهوم؟ يعني هذه مفهومه نتاع هاد الكو ترونسبورتور. نتمنى تكون مفهومه الفكره. دونك لونطري دو غليكوز دي او ترونسبورتور Na+ غليكوز، قلنا علاش Na+ معها الجليكوز، وكيمشي كونتر يعني كونتر لو غراديان دو كونسونطراسيون. اش كيعني؟ يعني غادي يمشيو من البليس للموان، يعني من البلي كونسونطري للموان كونسونطري، ولكن هنا كونتر يعني من الموان كونسونطري للبلي كونسونطري، وهذا الشيء اللي كنشوفوه هنا. دونك صحيحه. لو بوتونسييل membranaire de repos s'oppose à l'entrée
des cations, s'oppose à l'entrée des cations. مثلا نمحيو باش نوضح لكم فكرة. عندنا هذا هو لا ممبران بلازميك، هذا هو لا ممبران بلازميك او نيفو دو غوبو، يعني ما كاينش واحد لاكتيفيتي نتاع هذيك لا سيلول، يعني هذيك لا سيلول راها في غوبو، راها في راحه. كيكونوا هنا لي شارج بليس بزاف، كيكونوا هنايا لي شارج بليس بزاف، ان ا بليس كتكون بزاف، وهنا لداخل في الخليه كيكونوا لي شارج موان بزاف. دونك نتوما في نظركم الا كانت هنا البليس بزاف وهنايا الموان بزاف، دونك الموان غادي تخرج والبليس غادي تدخل باش يديروا واحد ليكيليبر. دونك لو بوتونسييل ممبرانير دو غوبو، يعني في الغوبو راه كيحفز ان هاد لي كاتيون اللي راهم يعني لي كاتيون هما لي موليكول لي شارجي بليس، و لي زانيون هما لي موليكول لي شارجي موان. يعني هاد يعني في الغوبو راها فافوريز ماشي سوبوز، راه فافوريز لونطري دي كاتيون. هنايا الى هاد الجمله غادي تكون صحيحه الى قلنا لو بوتونسييل ممبرانير دو غوبو s'oppose à l'entrée des anions، حيت هنا عندنا حيت هنايا عندنا لي موا ناقصين، يعني ما يزيدوا عاد يدخلوا، خص ضروري كيبقى. دونك هذه خطا. دونك الصحيحه غادي تكون هي سي و دي. دونك نفوتو لكيستيون 14. قال لك concernant les transporteurs membranaires، les transporteurs membranaires بصفه عامه هادو هما لي transporteurs membranaires، هادو هما لي تيب. ils sont présents exclusivement dans la membrane plasmique، les organites exclus. قال لك هاد لي ترونسبورتور ممبرانير قال لك كاينين غير في لا ممبران بلازميك. لا، عندنا حتى في لي زوطخ اورغانيت حتى هما كيحتاجوا انهم يدخلوا لي ان ا بلس لي موليكول، حتى هما كيخصهم يدخلوا. دونك حتى هما خصهم لي زورغانيت. دونك هنا خصها تكون اورغانيت ماشي اكسكلو. لي زورغانيت حتى هما راه خصهم هاد لي ترونسبورتور. Ils réalisent toujours leur transport dans le sens du gradient chimique. لا، حيت حنا عندنا لا ديفيزيون باسيف و لا ديفيزيون اكتيف. بالنسبه لا ديفيزيون باسيف كيكون من يعني الموليكول اللي غادي تفوت خصها تفوت من الميليو ولا من الوسط اللي فيه الكونسونطراسيون بزاف للوسط اللي فيه الكونسونطراسيون صغيره. بالنسبه للترونسبور اكتيف كيفوت من الوسط اللي فيه لا كونسونطراسيون صغيره للوسط اللي فيه لا كونسونطراسيون كبيره. دونك ماشي كاملين، يعني ماشي توجور غادي نشوفو في لو سونس ديال الغراديان. لا، قال لك ils sont saturables. هنا قال لك concernant les transporteurs membranaires ils sont saturables. هنايا ما قالكش توجور، يعني كاينين وحدين اللي يقدروا يكونوا ساتوراب وكاين وحدين اللي ما يقدروش يكونوا ساتوراب. دونك وحده اللي ما كتكونش ساتوراب هي هاد الاولى، هي هاد لا ديفيزيون سامبل. هادي علاش ما كتكونش؟ لا ممبران بلازميك كامل كيكون فيه هاد الكوتي ليبيديك. هاد الكوتي ليبيديك راه كيكون في لا ممبران كامل، يعني جميع لي موليكول الا لقاو هاد الجهه عامره غادي يمشيو لهاد الجهه، الا لقاو هاد الجهه يعني راه كيدور على السيلول كامل. ولكن هاد لي ترونسبورتور هادو راه كاين واحد العدد ليميتي ديالهم. مثلا عندنا 60، الى هادوك 60 يعني جاو كاملين، يعني 60 موليكول جات عندنا وعمرونا هادوك لي ترونسبورتور، الى جاو عمرونا هادوك لي ترونسبورتور يعني غادي تكون واحد لا ساتيراسيون، غادي يكون واحد يعني هادوك لي ترونسبورتور غادي يكونوا مشبعين، يعني صافي راهم عامرين، يعني ما عادش يقدروا يزيدوا شي حاجه. هذه هي اللي كتعني ils sont saturables. صحيحه، يعني كاين بعض لي ترونسبورتور ممبرانير qui sont saturables. ils sont appliqués et ils sont composés de lipides hydrophiles. يعني les transporteurs membranaires ils sont composés des lipides hydrophiles. هذه راه اصلا باينه يعني غير من الاول. Concernant les transporteurs membranaires, ceux qui hydrolysent l'ATP assurant un transport actif primaire. قال لك هذيك اللي كتستعمل ATP راه هي اللي كدير لنا لو ترونسبور اكتيف بريمير. هذه هي الصحه،
يعني هنا غادي تستعمل ديريكتومون لينيرجي. يعني هاد لو ترونسبور اكتيف بريمير، حيت علاش عندنا لو ترونسبور اكتيف بريمير ولو ترونسبور اكتيف سيكوندير. بالنسبه لو ترونسبور اكتيف بريمير هو ان هاد لو ترونسبورتور اللي كتسمى بومب في لو كان تاع لي ترونسبور اكتيف بريمير كيستعمل لا تي بي ديريكت، خصو الا تي بي. ولكن في هاد لو كان تاع الجليكوز كيستغل ان ا بلس اللي كتعطي لينيرجي، هو كيدي هذيك لينيرجي، كيتسمى بلو ترونسبور اكتيف سيكوندير. دونك هنايا جاوا الاجوبه الصحيحه هي سي و او. حيت هنايا قال لك لي كونسيرنو لي ترونسبورتور ممبرانير، قال لك ils sont composés de lipides hydrophiles، هما اصلا سون دي بروتيين، يعني ماشي دي ليبيد، سون دي بروتيين. فوالا نفوتو لا كيستيون 15 لي كانون ايونيك. لي كانون ايونيك هضرنا هنايا على لي كانون ايونيك سون نون ساتورابل. لا سون ساتورابل علاش؟ حيت قلنا غير هذا الوحيد لا ديفيزيون سامبل اللي كيفوت على البيكوش ليبيديك ديريكت هو اللي ماشي ساتورابل، الاخرين كاملين ساتورابل. سون سيليكتيف، قال لك بلي هاد لي كانون ايونيك سون سيليكتيف. واه حيت عندنا بعض لي كانون ايونيك قلت لكم كيفوتو غير لو، هادوك سون سيليكتيف. دونك سون ريسبونسابل دو ليكسيتابيليتي électrique des cellules nerveuses et musculaires. هاد لي كانون ايونيك مثلا دون لو كا ديال لي سيلول نيرفوز ولا لي سيلول مسكولير، سيرتو لي سيلول نيرفوز اللي كيكونوا عندنا مثلا لي سيلول نيرفوز يعني كيتسمونا بلي نورون. هاد لي كانون ايونيك هما المسؤولين على يعني على واحد البروبريتي كتسمى بالبروبريتي ديكسيتابيليتي، يعني ديال احتياجيه. يعني هاد لي كانون ايونيك هما اللي كيخليو هادوك لي سيلول سوا نيرفوز يعني نتاع الدماغ ديالنا ولا ميسكولير نتاع العضلات ديالنا، هما اللي كيخليوهم اكتيف، هما هاد لي كانون ايونيك. سون كوبلي ا اون سورس دينيرجي. non ماشي كاملين سون كوبلي ا اون سورس دينيرجي. هاد لي كانوا ايونيك كاملين ما خصهمش واحد سورس دينيرجي. كنهضروا على سورس دينيرجي الا كنا نهضروا على لو ترونسبور اكتيف. فونكسيون سولون ان مود دو ترونسبور باسيف، سولون ان هاهي هنايا باينه، هاهي ديفيزيون باسيف، هاهي باسيف حيت علاش هاهي الباسيف عندنا فيه ديفيزيون سامبل بروتين كانال وبروتين ترونسبورتور. علاش؟ حيت هاد لي كانوا ايونيك كيدخلوا لي موليكول اللي كيفوتوا من واحد لا كونسونطراسيون كبيره لواحد لا كونسونطراسيون اللي صغيره، داكشي علاش كنقولوا لهم بلي باسيف. العكس راه اكتيف. دونك لي ريبونس غادي يكونوا بي و سي او. كاين واحد لو ترونسبورتور اكتيف ولا واحد البومب. اون فوا كنهضروا على الترونسبور اكتيف كنهضروا على بومب، يعني ترونسبورتور بومب اللي هي ا تي باس ان ا بلس كا بلس، هي هادي. فوالا هي هادي. هاد البومب هادي يعني سبيسيفيك. على سبيسيفيك يعني هي سبيسيفيك الان ا بلس والكا بلس. يعني هنايا غادي تجي هاد البومب هادي، هنايا عندنا واحد الكونسونطراسيون ديال ان ا بلس، وهنا عندنا واحد الكونسونطراسيون ديال كا بلس. قلت لكم بلي او نيفو يعني في الاول اوروبو لا سيلول كيكونوا عندها لي ان ا بلس خارج على الخليه بزاف، و او نيفو يعني انترا سيلولير كيكونوا عندك لي كا بلس بزاف اللي هي البوتاسيوم كيكونوا لداخل و لي ان ا بلس كيكونوا على برا. دونك الا بقى ديما هاد الان ا بلس بقى ديما كتدخلنا هنايا على هاد البيكوش ليبيديك بقى تدخل غادي نوصلوا لواحد الوقت فين غادي تكون الان ا بلس في خارج الخليه كتساوي لا كونسونطراسيون تاع ان ا بلس لداخل الخليه، وهذا ما يمكنش يكون في الخليه. خص ديما يكون هذاك لا ديفيرونس ديال لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس ما بين ليكستيريور و لانتيريور. دونك اون فوا هاد لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس خارج الخليه كتقرب لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس داخل يعني
يعني لا كونسونطراسيون خارج الخليه ديال ان ا بلس كتقرب لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس داخل الخليه. هنا كتدخل هاد البومب كتسمى بلاتيباز ان ا بلس كا بلس، سمو كدير كتخرج لنا 3 نتاع ان ا بلس وكتدخل لنا 2 ديال لي كا بلس، ولكن كتستعمل طاقه، داكشي علاش كيتسمى بترونسبور اكتيف. قال لك كاتاليز ان سامبور دي زيون ان ا بلس و كا بلس. هضرتكم في لا بارتي ولا في الشابيتر نتاع لا ممبران بلازميك بلي كاين سامبور اي اونتيبور. اونتيبور يعني سامبور و اونتيبور كنهضروا عليها جوج ديال المصطلحات غير في واحد الحاله، الا كان واحد ترونسبورتور كيفوت جوج ديال الحوايج في نفس الوقت. الا كانوا هاد جوج ديال الحوايج مثلا عندنا ان ا بلس و كا بلس بجوج بهم غادي يجيو من ليكستيريور لانتيريور ولا من لانتيريور ليكستيريور، كنهضروا على سامبور. وإلا كان واحد غادي يفوت من ليكستيريور لانتيريور والاخر غادي يفوت من الانتيريور ليكستيريور كنسميوه اونتيبور. اونتي يعني عكس. كاتاليز ان سامبور لا عندنا اونتيبور. contribue un potentiel transmembranaire des membranes cellulaires. يعني هو اللي كيخليها، قلت لكم هو اللي كيخليها داك البوتونسيال ترانسممبرانير، حيت الا كانت هاد لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس بحال هنايا يعني ديك الساعه ما غاديش تكون عندنا هذاك البوتونسيال. كاتاليز ان ترونسبور ايونيك الكترو نوتر. هنايا لا، علاش؟ حيت هنايا الا كان هو غادي يدير واحد الكاتاليز نتاع ان ترونسبور ايونيك الكترو نوتر، يعني راه نفس لي شارج اللي غادي يخرجوا هما نفس لي شارج اللي غادي يدخلوا، ولكن هنا راه كيفوت 3 وهنا كيفوت 2. fonctionne avec une stéchiométrie de type ديال 3 ان ا بلس و 2 ديال لي كا بلس، هذه هضرنا عليها. permet la régulation de l'équilibre osmotique de la cellule. صح، قلتلكم هو اللي كيخلي هذاك يعني هذاك لا ديفيرونس ديال لي كونسونطراسيون، يعني هو اللي كيخلي هذاك ليكيليبر اوزموتيك. دونك بي و دي او او. ندوزو لا كيسيون 17. قال لك لي ترونسبورتور ان ا بلس غليكوز اللي كنا شفناهم سي جي ال تي 1 دي سيلول ايبيثيليال انتستينال. او نيفو ديال لي زانتيستان كيكونوا عندنا واحد لي سيلول اللي هما سبيسيفيك كيتسموا لي سيلول ايبيثيليال، كيكونوا فيهم واحد لي ترونسبورتور كيتسموا بلي ترونسبورتور ان ا بلس غليكوز ولا اس جي ال تي 1 اللي هذا كيتسمى البول ابيكال. هذا بول ابيكال، هذا البول بازال. دونك هنايا عندنا لانتستان ولا فين هنا يعني لي زاليمون ولا مثلا الماكله كتهود، وهنايا فين ديك الماكله غادي تدخل لهاد لي سيلول غادي تفوت لنا لو سون ديالنا ولا تفوت لنا لورغانيزم ديالنا. قال لك هاد لو ترونسبورتور ان ا بلس غليكوز اللي كنا شفناه، قال لك كيكاتاليزي واحد يعني كيكاتاليزي واحد لو ترونسبورتور اونتيبور. لا، هو راه سامبور، حيت بجوج كيمشيو في نفس الاخر، الغليكوز و ان ا كيمشيو في نفس الاتجاه، دونك هو سامبور. دونك اي لوكاليزي دو كوتي ابيكال دي سيلول، هذا هو الكوتي ابيكال، يعني في هذا الكوتي نتاع فين كاين عندنا لي زانتيستان في الكوتي ابيكال يعني صحيحه، وهذا الكوتي بازال يعني الكوتي اللي من جهه الدم كيتسمى بالكوتي بازال، الكوتي اللي من جهه لي زانتيستان كيتسمى بالكوتي ابيكال. dépend pour son fonctionnement des gradients de protons. هنا البروتون ما كيدخلناش، كتدخلنا ان ا بلس. voit sa division lipidique latérale circonscrite par les onctions série 4. هنايا ما هضرتش عليها في الكور، هذه ما هضرتش عليها في الكور يعني كاع، يعني ما جبتهاش حيت شويه يعني داخله شويه في الديتاي، ولكن منين غادي نشوفوا لي زيكزامان غادي نحاول نهضر على هاد البارتي نتاع لي جونكسيون سيري. permet le passage du glucose des entérocytes vers la circulation sanguine. هنايا الى جينا نشوفوا هذه هي الانتيروسيت وهذا هما لي زانتيستان. دونك هنايا permet le passage du glucose des entérocytes vers la circulation sanguine. لا، هنايا مازال غادي تفوت من لي زانتيستان
فيغ هادوك لي سيلول ايبيثيليال، يعني راه عاد هنايا يعني ابخي هاد الترونسبور غادي نلقاو عاد في لي سيلول، خصها واحد لي زوطخ ترونسبور باش تفوت لنا لا سيركيلاسيون سونغ. يعني لا ريبونس الصحيحه هي بي و دي. Plutôt la dernière réponse, le transport membranaire assisté. Donc باش كنقولوا transport membranaire assisté يعني راه حنا كنهضروا على واحد لي transport membranaire assisté يعني بتدخل ديال واحد لي بروتين، يعني بتدخل ديال واحد لي بروتين. transport membranaire assisté قال لك consiste en division simple، لا حيت لا division simple اصلا يعني ما كتطلبناش لي بروتين ولا ما كتطلبناش لي ترونسبورتور، رياليزي بار دي بروتين صحيحه حيت جميع لي ترونسبورتور كيفوتوا لنا بار لي يعني كيتكونوا لنا بار لي بروتين. il définit comme actif primaire quand il dépend de l'hydrolyse de l'ATP صحيحه. une fois كتكون l'ATP كنقولوا راه transport actif primaire. n'oppose jamais le gradient électrochimique des solutés. لا كاينين يعني في لا ديفيزيون باسيف تقدر تكون في الغراديان دو كونسونطراسيون، وفي لا ديفيزيون وفي الترونسبور اكتيف كتكون كونتر لا لو غراديان دو كونسونطراسيون. يعني كاين دي فوا اللي كتوبوزا. se réalise dans le sens des gradients de concentration si il est passif. هنا حدو يعني منين كيكون باسيف يعني كتمشي لنا في لو سونس دو غراديان دو كونسونطراسيون، يعني بي و سي او. دونك هنايا سالينا هاد لا فيديو اللي كانت البارتي 2 نتاع ليكيد سي ام. اللي عجبو لا فيديو يخلي يدير لايك ويخلي لنا كومونتير، واللي عنده شي تعقيب على هاد الشيء ولا شي كما كنقولوا ملاحظه على لا فيديو، شي حاجه ما عجباتوش باش نحاولوا نحيدوها في لا فيديو الجاي. اللي مازال ما تابوناش يتابونا في لاشين. اللي عنده دي كيسيون غادي نخلي اللين في لا ديسكريبسيون نتاع لا باج فيسبوك ديالي. اللي عنده دي كيسيون يقدر يسولني في لا باج ولا يصيفط لي ميساج بريفي، ما كاين حتى شي مشكل. الله يوفق.